تبغى نتريق لو نتريق؟ ايه. بدون قرقه. ايه نعم. بدون حكي. ايه. اسمع اسمع محمد، ها اخوتي، ها محمد، يا رسولك وين يا محمد؟ لا. يلا. لا. شنو راح؟ اما اخوتي ها. هاي مال ها اخوتي ها، هذا هاي مال اخوتي ها. خلاص قفل، ماكو شيء بعد. لا. انتهت اكيد. نحط طبعا انت انهرشت بعد، وين بعد انت بعد مين؟ علاوي يا جماعة الخير عنده شغلة ما يطلع لسانه، يعني حطيت ضاج. دبس؟ يعني جاع يعني حطيت قبل راح دبس؟ يكبر دفن. مو جاي يضرب هندل، جاي يضرب هندل هسه. انت لحالك. انا راح اجيب عليك الاسايش. ولا شو تجيب؟ اسايش. ليش؟ على هذولي، مو هذا مو نظيف هذا. هاتيده. هذا مو نظيف. قم طلع، ماكو ريح، قم طلع. انفضحنا والله، انفضحنا والله. هذا لانه هذا رحت الاربيل وهذا. قوم من بيتكم وانت طالع بيتكم. يا ولد جاك تسكت تسكت. يعني ناكل. ايه. خوش حق. اروح يعني ها هي. ايه راح يجيب له شنو؟ جبن شنو؟ جبن شنو راح يجيب له؟ مخلفات. مخلفات راح يجيب له جبن مخلفات. جيب شنو جبن؟ شنو جبن؟ مخلفات. جيب المخلفات. قول جبن مخلفات. جبن عرب لما تاكل وانت. تاكل جبن مخلفات لو شنو؟ شنو تاكل انت؟ جبن قمر. جبن كيمر هذا. هذا فقير ومسالم، فقير ومسالم. شنو شنو شنو؟ ولك. ابو قتيبة تعال تريق. يبوق فلوسي. وين ابو فلوسك؟ هاي تاليه. ضحكه بالوهم، ضحكه بالوهم، ضحكه بالوهم، ضحك. هاي تاليه، هاي تاليه تبغى فلوس، هاي تالية. انت البيك انهرشت. كانوا من بنى البيت ابو علاء؟ من بنى البيت ابو علاء؟ طلع على وديك والله، من بيتك غير من حمودي. وش فيك؟ أيوة، هذا غصب الضحك هذا قوة. الو شنو؟ زب. ولك خشنو؟ ولك خشنو؟ خوش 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 خوش.